سيدي يا رسول الله، يا خير خلق الله، يا آمين بشراك، سبحان من أعطاك. يا آمين بشراك، سبحان من أعطاك. بحملك بمحمد رب السماء هناك. بالمصطفى سعدك غلب لما حملت في رجب، وما تري منه تعب هذا نبي ذاكي. شعبان شهر ثاني والنور منه باني، هو صاحب القرآن وربنا أعطاك. رمضان جاءك بالهنا، يا آمنة نلت المنى. نزل عليك أمرنا ووحينا أنباك. شوال شهر رابع والنور منه ساطع، ولد الحبيب وراكع ساجد إلى مولاك. ذو القعدة جاءك بالوفا وشرفك بالمصطفى، وربنا عنك عافا. هذا نبي ذاكي. ذو الحجة سادس شهرك، يا آمنة يا سعادك. الله يجمع شملك بسيد وفاك. محرم جاءك بالندى مبشرا بأحمد، وما تري منه رادا هذا نبي ذاكي. وفي صفر شاع الخبر عن النبي المنتظر، وفي صفر شاع الخبر عن النبي المنتظر، من أجله انشق القمر وربنا أعطاك. وفي ربيع الأول ولد النبي مكمله، يا آمنة تأملي نورا به أكساك. النبي صلوا عليه، صلى ربي وسلم وبارك عليه.